السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي غادي ندخلوا لا دوزيام بارتي اللي عندكم في البروغرام. لا بالنسبه لنا ديال سيونس ايكونوميك، لا بالنسبه لنا ديال سيونس دو جيستيون كونطابل. الوغ لا دوزيام بارتي شنو عندكم فيها لاناليز كونطابل. داكوغ، لاناليز كونطابل في هاد لا بارتي هادي ولا في هاد لا فيديو هادي غادي نخدم معكم لو اس جي. صافي، لو اس جي راه عندكم كاملين وغتكونوا كلكم خدمتوا في لا كلاس تي اف ار. الوغ باش ما نطولوش الهضره اون فا كومونسي. دابا لو اس جي راه عندكم في بلان كونطابل. داكوغ، لو اس جي اللي كيتسمى ليا ايتا دي سولد دو جيستيون اللي هو لو اس جي. مناش كيتكون ليا من دو طابلو. ركز معايا مزيان، لو اس جي فيه جوج ديال لي طابلو. الطابلو الاول هو تي اف ار. شنو هو تي اف ار؟ طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا. هذا هو الطابلو اللي غنخدم معكم اليوم في هاد لا فيديو. والطابلو الثاني شنو هو لا كاف، ستادير لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. الوغ هادو بجوج هما اللي كيتسموا لو اس جي ولا ايتا دي سولد دو جيستيون. داكوغ، الوغ نبداو على بركه الله. الطابلو الاول اللي هو تي اف ار. الا عندكم لو بلان كونطابل تقدروا تاخذوا الصفحه 49 وتتبعوا معايا، وكاين دوطخ بلان كونطابل اللي فيهم يمكن في الصفحه 51. سينون لا ما كانش عندكم بلان كونطابل تبعوا معايا في لا فيديو، غادي نشرح لكم، غادي نوضح لكم كلشي. داكوغ، الوغ نبداو على بركه الله. قلنا اليوم غادي نخدموا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا ولا طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا. دابا قبل ما نبداو الحساب والكالكول والشرح ديال هذا، غادي نحاول نفهم بعدا هاد الطابلو هذا شنو هو المعنى ديالو وعلاش كيدار. دابا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا راه من سميتو باينه، هو واحد الطابلو ياك، هو واحد لو طابلو اللي كيبين ليا كومون لي ريزولطا ولا كومون لو ريزولطا الاخر الي فورمي. داكوغ، يعني الريزولطا ديال اللي كتحسب لونتربريز مناش جا، واش جا من لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون ولا من الريزولطا فينانسي ولا من الريزولطا نون كورون. داكوغ، باسكو الا هزيتو بلان كونطابل ولا غير في الطابلو اللي عندنا هنايا، الا هزيتو مثلا البلان كونطابل مشينا لو اس جي، فاش غادي تجيو في الاخر شوفوا شنو غادي تلقاو. غنلقاو ريزولطا ديكسبلوطاسيون، ريزولطا فينانسي، ريزولطا كورون، ريزولطا نون كورون، ريزولطا نيت دو ليكزارسيس. يعني هاد الطابلو هذا مسمي طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا باش اون فان كونط كنحسبوا هادوك لي ديفيرون تيب ديال الريزولطا اللي كيكونوا عندنا. داكوغ، الوغ نبدا. اولا نشرح لكم شنو هو لو اس جي. قلنا لو اس جي هو واحد الطابلو اللي كيتكون ليا من جوج ديال لي طابلو ياك. قلنا كو لو اس جي، لو اس جي اشنو فيه تي اف ار. لو اس جي شنو فيه تي اف ار وفيه لا كاف. داكوغ، الوغ هاد لو اس جي شنو هو؟ واحد ليطا دو سانتيز بحال البيلون، بحال السي بي سي اللي كديروا لونتربريز اللي كيكونوا فيه جوج ديال لي طابلو. سي بون. الوغ قلنا لو تي اف ار شنو هو؟ تي اف ار هو واحد طابلو فورماسيون دو ريزولطا كي بيرمي داناليزي، يعني كنحاولوا اناليزيو اون كاسكاد. اسمع معايا مزيان، اون كاسكاد. شنو هي اون كاسكاد؟ يعني خصنا نحترموا لوردر ديال هاد لي صود اللي غادي يكونوا عندنا هنايا. غادي نشوفوهم دابا فاش غادي نخدموا. يعني كنبدا بهذا هو الاول، كنبدا بلا مارج عاد البرودكسيون كونسوماسيون فالور اجوتي وحنا نازلين. سي بون، يعني ركز ليا مزيان على اون كاسكاد. يعني شنو قلنا؟ il nous permet هاد لو طابلو هذا il nous permet d'analyser en cascade لي زيتاب. يعني كي درنا حتى اون فورمي دوك لي ريزولطا في الاخر اللي وريتكم قبيله. اذا نبداو على بركه الله. غادي نحسبوا لو سولد الاول. شنو هو لو سولد الاول؟ دابا هنا شوفوا شنو عندكم: فونت دو مارشانديز وعندكم اشا ريفوندو دو مارشانديز. سي بون. دابا الفونت دو مارشانديز ديال البيع ديال السلعه والاشا ريفوندو دو مارشانديز، ملي كندير الفونت دابا حاولوا في هذا لو طابلو هذا تشدوا معايا ولا تركزوا معايا مزيان في لي سيني، حيت في الناسيونال بعض المرات كيعطيوكم لي سيني هنايا، بعض المرات ما كيعطيوهمش لكم. داكوغ، يعني حاولوا تخرجوا من لا فيديو ضابطين مزيان لي سيني اللي عندكم هنا. دابا اول سولد كنحسبوا شنو هو لا مارج بروت. داكوغ، الوغ اول حاجه كنبدا بها هي لا مارج بروت سور فونت اون ليطا. يعني لا مارج بروت سور فونت اون ليطا. داكوغ، دابا هاد لا مارج بروت هادي كيفاش كنوصل ليها؟ كندير الفونت ناقص لي زاشا، يعني داكشي اللي بعت انا ناقص لاشا ريفوندو دو مارشانديز. وغتركزوا ليا هنا بلي عندكم غير مارشانديز. شنو هي مارشانديز هي السلعه. دابا الا سولتكم واحد السؤال دابا مول الحانوت، السلعه اللي كيبيع واش هو اللي كيصنعها؟ غتقول لي لا، يعني كيشريها وكيعاود يبيعها. اذا هاد لا مارج بروت سور فونت اون ليطا هذا راه واحد لانديكاتور بالنسبه لي زونتربريز كوميرسيال. شنو هي اونتربريز كوميرسيال؟
هي الشركه اللي كتبيع وكتعاود تشري، سوا ديزون كتشري وكتعاود تبيع. داكوغ، يعني فونت دو مارشانديز موان اشا ريفوندو دو مارشانديز. كنبغي نخرج هامش الربح، يعني داكشي اللي ربحت انايا. داكوغ، وهذا لو بروميي انديكاتور بالنسبه، ولا نقدروا نقولوا سي الانديكاتور فوندامونتال بالنسبه لي زونتربريز كوميرسيال. مزيان، دابا غادي تقولوا لي هاد فونت دو مارشانديز هادي بالنسبه للناسيونال كتكون عندكم اون دوني. داكوغ، هاد فونت دو مارشانديز كتكون دوني، يعني كتمشيو كتهزوها تحطوها كيف ما هي. ولكن هاد الاشا ريفوندو د مارشانديز كتقدر تكون في بعض الحالات اون دوني، وفي بعض الحالات اخرى ما كتكونش اون دوني. يعني هنا بالنسبه للناس اللي قراو ستوك، ماشي بالنسبه للناس اللي قراو ستوك، راه كلكم قريتو ستوك، الدرس ديال ستوك. خصكم تكونوا عارفين لاشا ريفوندو د مارشانديز كتساوي. الا ما كنتوش عارفينها، حنا غادي نعاود نديروا واحد الريفيزيون ديالها. لا فورمول ديال اشا ريفوندو د مارشانديز هي شنو؟ هي اشا، هي شنو؟ هي اشا. علاش خدامه انا هنا؟ خدامه على مارشانديز، يعني اشا ديال مارشانديز موان غابي غوميز ريستورن اوبتونو على لي زاشا ديال مارشانديز موان فارياسيون دو ستوك ديال لا مارشانديز. داكوغ، عقلوا على هاد القاعده هادي، حيت بعض المرات الا ما لقيتوش اشا ريفوندو دو مارشانديز بحال هكا، راه كيقدروا يقول لكم حسبوها، ولا نتوما خصكم تستنتجوا انكم خصكم تحسبوها. يعني كنحسبوها بالطريقه هادي: اشا دو مارشانديز موان لي 3 زير اوبتونو موان فارياسيون دو ستوك. يعني ملي كندير هادي ناقص هادي كنلقى سوا ديزون بحال قلتو داك هامش الربح ولا لا مارج بروت سور فونطون ليطا. مفاهمين ياك؟ قلنا هادي ما كتحسبش، كنلقاوها نقدروا نحسبوها. لا عطاوها لكم في اون بالانس ياك، الا عطاوها لكم مثلا في اون بالانس كتاخذوا الفونت دو مارشانديز وكتنقصوا منها لي 3 زير فونت. الوغ هنا اكوردي صافي. اذا فونت دو مارشانديز موان اشا ريفوندو دو مارشانديز، وهذه كيفاش كنحسبوها؟ كتساوي لي لا مارج بروت سور فونطون ليطا. الوغ هذا دابا غادي يكون سوا ديزون هو السولد الاول. هما في بلان كونطابل نورمالمون ما كترسموش بحال هكا. صاجي في بلان كونطابل ما كنقسموش هادو، ولكن انا نقسمهم لكم باش تعقلوا عليهم. من بعد ثاني حاجه كنحسبها شنو هي؟ ثاني حاجه كنحسبها هي لا برودكسيون د ليكزارسيس. دابا لاحظتوا هنا خدمنا على لي زونتربريز كوميرسيال ياك، دابا غادي نشوفوا لي زونتربريز اندستريال. يعني غادي نحسبوا لا برودكسيون دو ليكزارسيس. برودكسيون د ليكزارسيس حتى هي خدمتوها في ستوك. اش كتساوي برودكسيون د ليكزارسيس؟ هي الفونت دي بيان اي سيرفيس برودوي بلوس لا فارياسيون دو ستوك. دابا الا كانت عندكم فارياسيون بالبلوس غديروها بالبلوس، كانت عندكم بالموان غديروها بالموان، بلوس لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور elle même. يعني هادي زائد ولا ناقص هادي زائد هادي. مزيان. فونت دو بيان اي سيرفيس كتكون عندكم في المعطيات، كتكون عندكم اون دوني. داكوغ، لا فارياسيون دو ستوك خصني نعرف نحسبها، سوا كيعطيها لكم بحال هكا مكتوبه تيقول لك فارياسيون دو ستوك دو برودوي، سوا كندير ستوك فينال موان ستوك انيسيال. يعني اللي خدم ستوك راه غادي يكون عارف ان لا فارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال، ديما خدام على البرودوي. ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور elle même راه كتكون عندكم في لي دوني، ما عطاوهاش لكم راه كديروا زيرو صافي. اذا حاولوا دابا وحنا خدامين وانتم كتشدوا حتى كتفكروا العلاقات ديال الدروس الاخرين. دابا ملي كندير هادي زائد هادي زائد هادي، هادو بثلاثه بيهم هما اللي كنجي هنا وكنحط البرودكسيون د ليكزارسيس. يعني برودكسيون د ليكزارسيس كنلقاها ملي كندير هذا زائد هذا زائد هذا. مزيان. ولا مارج كيفاش كنلقاها؟ هي الفونت موان لاشا ريفوندو. لا مارج بروت سور فونطون ليطا هي فونت دو مارشانديز موان اشا ريفوندو دو مارشانديز. قلنا الاشا ريفوندو دو مارشانديز هي اشا دو مارشانديز موان لي 3 زير اوبتوني موان فارياسيون دو ستوك، كتعطيني لا مارج. والبرودكسيون كيفاش كنحسبها؟ هي الفونت دو بيان اي سيرفيس plus ou la moins la variation de stock de produits plus les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. إذا هنا كنحسب شنو؟ كنحسب لا برودكسيون. هاد لا برودكسيون قلنا elle concerne les entreprises commerciales ولا les entreprises اللي كيديروا عندهم une activité soi-disant ديال لا فابريكاسيون ولا ديال ترانسفورماسيون ديال لي بيان. داكوغ. دابا ملي كنحسب لا مارج، ستادير ملي كنخدم مع لي زونتربريز كوميرسيال وكنخدم لي زونتربريز اندستريال، دابا هنا شنو بقى ليا؟ شنو غادي نحسب؟ لو سولد الاخر اللي غادي نحسب، غادي نجي نحسب لا كونسوماسيون. داكوغ، غادي نجي نحسب لا كونسوماسيون ديال شنو؟ دو ليكزارسيس. القاعده ديالو راه باينه،
consommation de l'exercice كتساوي l'achat consommé de matières et fournitures زائد autre charge externe. دابا فاش كنجمع هادي مع هادي راه هاديك هي الكونسوماسيون. كيفاش كنحسب الكونسوماسيون de l'exercice هي l'achat consommé de matières et fournitures plus autre charge externe. دابا هاد autre charge externe كتكون عندكم في لي دوني كيعطيوها لكم كتهزوها وتحطوها. achat consommé de matières et fournitures سوا غتكون عندك في لي دوني سوا انت خصك تحسبها. شنو هي القاعده ديالها؟ دابا هنا ركز معايا مزيان باش ما تلفش وحتى تكون عندك واحد القاعده اللي ضابطها مزيان. قلنا الاشا ريفوندو دو مارشانديز حيت هاد ريفوندو درت هي achat de marchandises moins les 3 heures obtenues moins variation de stock. اذا الاشا consommé de matières et fournitures غتساوي لي في نظركم نحيد consommé هي achat ديال matières et fournitures moins les 3 heures obtenu l'achat de matières et fournitures moins la variation de stock. وهاد la variation de stock كما قلت لكم قبيله اش كتساوي هي stock final moins stock initial. برافو عليكم. autre charge externe هي كتكون اون دوني. دابا ملي كنجمع هادي مع هادي شنو كتعطيني؟ لا كونسوماسيون د ليكزارسيس. داكور. دابا شنو حسبت حتى لدابا؟ حسبت لا مارج بروت سور فونطون ليطا وحسبت البرودكسيون د ليكزارسيس وحسبت الكونسوماسيون د ليكزارسيس. غادي نجيو غنحسب دابا واحد الحاجه هنا، واحد الحاجه اللي هي مهمه. شنو هي؟ هي لا فالور اجوتي. ياك لا فالور اجوتي هادي اش كتساوي؟ هادي كتساوي ليا هي لا مارج ياك زائد البرودكسيون ناقص الكونسوماسيون. يعني شنو؟ يعني كنجي لهاد لا مارج هادي داكشي اللي لقيت فيها هنا كنزيد ليه البرودكسيون داكشي اللي لقيت فيها هنا وكنقص منها الكونسوماسيون داكشي اللي لقيت هنايا. اذا مارج بلس كونسوماسيون مارج بلس برودكسيون موان الكونسوماسيون كتعطيني لا فالور اجوتي. داكوغ. عقلوا على الكونسوماسيون ديما كتنقص، الاستهلاك ديالي ديما كيتنقص. داكوغ مزيان. الوغ دابا مني وصلت لا فالور اجوتي اشنو من اوراها؟ الوغ من اورا لا فالور اجوتي غادي نجي وغادي نكمل لو طابلو ديالي. عندي وراها سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون impôt et taxes charge de personnel. دابا سوبفونسيون عقل مزيان سوبفونسيون هنا ديكسبلوطاسيون ماشي سوبفونسيون ديال شي حاجه اخرى. سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. دابا انا ملي كنكون كنفورمي الريزولطا ديالي سوبفونسيون شي مساعده الا كانت عندي شنو دابا شي واحد ملي كيعطيك الشركه ديالي مساعده يعني غنزيدها ولا غنقصها؟ غنزيدها باسكو تعطات ليا. يعني سوبفونسيون كتزاد. امبو اي تاكس. شنو هي امبو اي تاكس؟ الضريبه. دابا الضريبه نورمالمون واش كتنقص ليا من فلوسي ولا كتزيد ليا فلوسي؟ كتنقص ليا فلوسي يعني ناقص لامبو اي تاكس. شارج دو بيرسونيل ديالي دابا انا اللي كنخلصو ولا هو اللي كيخلصني؟ انا اللي كنخلصو يعني فلوسي كينقصوا وهكا كنكون ضابطه هاد لي سيني صافي. valeur ajoutée هي plus subvention d'exploitation moins impôt et taxes moins charge de personnel وهادو ثلاثه بهم تيكونوا دي دوني اللي كيكونوا كيتعطاو لكم. دابا ملي كناخذ انا لا فالور اجوتي وكنزيد ليه هادي ونقص منها هادي ونقص منها هادي شنو كنلقى؟ شنو اللي كنلقى هنايا؟ كنلقى واحد لو سولد واحد اخر اللي كيتسمى ليا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون اللي هو لو بي او ولا الاي بي او. دابا هاد le BE ou l'IBE, c'est-à-dire l'excédent brut d'exploitation ou l'insuffisance brut d'exploitation. ملي كنجي نحسب مثلا خرجت ليا في لا فالور اجوتي 100 وزدت ليها مثلا 50 هي 150 ونقصت منها 10 هي 140 ونقصت منها مثلا 5 هي 135. دابا واش هاد 135 خرجت ليا بزائد ولا بناقص؟ خرجت ليا بزائد يعني عندي ان اكسيدون. ملي يكون عندي اكسيدون كيتسمى لو بي او اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. نفرض انني درت هادي زائد هادي ناقص هادي ناقص هادي وخرجت ليا مثلا ناقص 500 ولا جو سي با شحال تخرج لينا. يعني شنو غادي يكون عندنا؟ غتكون عندنا لانسوفيزونس يعني ناقص. داكوغ. يعني ليكسيدون بروت باش كتخرج ليا هنا هذا مونطون بالبلس ولانسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون باش تيخرج ليا بالموان وكنكمل الحساب ديالي عاوتاني كنبقى غادا خدامه. الوغ فاش كنلقى هذا ولا هذا بيان سور لقيت ليكسيدون لقيت بالبلوس كنحط مثلا 500 الا لقيت لانسوفيزونس كندير ناقص 500 يعني جو غارد لي مونطون ولا جو غارد هاد الاشاره هادي. من بعد اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون دابا انا قلت لكم قبيله سوبفونسيون كتزاد والمساعدات ولا شي حاجه بالبلوس كتزاد. داكوغ. دابا برودوي واش غنزيدوها ولا غنقصوها؟ غادي نزيدوها. تري بيان. شارج واش كتزيد ليا فلوسي ولا كتنقص ليا؟ لا كتنقص يعني ناقص يعني زائد autre produit d'exploitation ناقص autre charge d'exploitation. reprise d'exploitation كلكم خدمناها وعرفتوا ولي الريبريز كتكون في لا كلاس 7 يعني برودوي حتى هي غادي تزاد. ودوتاسيون ديكسبلوطاسيون كاينه في لا كلاس 6 سي اون شارج غادي تنقص. داكوغ. يعني
داكشي اللي لقيت هنا سوا ليكسيدون سوا لانسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون كنزيد ليها اوتر برودوي كنقص منها اوتر شارج كنزيد ليها ريبريز ديكسبلوطاسيون كنقص منها دوطاسيون ديكسبلوطاسيون صافي. اذا ملي كناخذ هذا وكنزيد هذا ونقص هذا ونزيد هذا ونقص هذا اشنو كنلقى الريزولطا ديكسبلوطاسيون. داكوغ كنلقى دخلنا هذا. دابا هنا غادي تجيو تركزوا معايا في شي علاقات غادي نكتبهم لكم وحاولوا حتى نتوما تخليوهم عندكم. داكوغ دابا عقلوا مزيان ان le résultat d'exploitation زائد le résultat financier اش كيساوي ليا le résultat courant كيساوي لي le résultat courant. d'accord le résultat d'exploitation زائد le résultat financier كيعطيني le résultat courant. وراه هادشي اللي درنا هنايا résultat d'exploitation كنحسبوه ياك دابا كنديرو قلنا هذا زائد هذا مهم كنلقى هنايا الريزولطا فينانسيي سوا كيعطيوه ليكم في لي دوني سوا كتحسبوش كيساوي ريزولطا فينانسيي هما لي برودوي فينانسيي موا لي شارج فينانسيير. داكوغ هادو كيكونوا في لي دوني وغالبا بالنسبه لكم نتوما هذا راه كيتعطاكم كمعطى كيتعطاكم في لي دوني صافي. اذا ملي كندير الريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولطا فينانسي غادي يعطيني الريزولطا كورون. ها هي كيساوي دابا هنا راه سوا غندير زائد سوا غندير ناقص. دابا انا الريزولطا ديالي نقدر نكون رابحه نقدر نكون خاسره. الا خرج ليا بالبلوس راه غندير هذا زائد هذا خرج ليا ناقص غندير هذا ناقص هذا يعني على حساب لو سيني اللي غيخرج ليا هنايا. اذا قلنا الريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولطا فينانسيي كيعطيني الريزولطا كورون هو هذا اللي وصلنا ليه يعني كندير هذا زائد هذا كيعطيني كيساوي هذا. من بعد كنلقى الريزولطا نون كورون من اورا هذا كنجي كيكون عندي هنا الريزولطا نون كورون يعني الريزولطا كورون اللي حسبت قبيله هذا حتى هو كيكون عندكم في لي دوني لقيناه بالبلوس كنزيدوه لقيناه بالموان كنحطوه صافي. اذا هنا ملي كندير الريزولطا كورون زائد الريزولطا نون كورون هاد الجوج هادو ملي كنجمعهم مع بعضياتهم اشنو كاين هنا يعني الريزولطا افون امبو يعني الريزولطا وانت مازال ما خلصتيش الضريبه. داكوغ ما مكتوباش هنا ولكن مزيان تعرفوها نتوما يعني الريزولطا كورون زائد نون كورون كيعطينا الريزولطا افون امبو. الوغ كنجي هنا وكنخلص الضريبه ديالي. دابا في نظركم الضريبه واش غادي تنقص ليا من فلوسي ولا غتزاد ليا في فلوس؟ بيان سور كتنقص يعني ناقص الامبو صافي. الامبو هذا كيكون في لي دوني كيعطيوهم لكم باسكو نتوما ما غاديش تكونوا عارفين لونتربريز شحال غادي تخلص ديال الفلوس. اذا كندير هذا زائد هذا ناقص لامبو باش كنشوف الريزولطا نيت دو ليكزارسيس تادير الربح ديالي انا شحال ربحت في هذاك ليكزارسيس. داكوغ وهكا غادي نكونوا سالينا هاد لو طابلو. نعاود ندير معكم واحد الاطلاله عليه ولا نديروا واحد ريكاب على شنو درنا. الوغ شنو قلنا دابا حنا في خدامين في لو اس جي ياك قلنا خدامين في لو اس جي. لو اس جي قلنا فيه جوج ديال لي طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا ولا كاف لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. في هاد لا فيديو هادي خدمنا تي اف ار يعني كومون لو ريزولطا الي فورمي كيفاش لو ريزولطا كنخدموه ولا كنصاوبوه مزيان. الوغ قلنا تي اف ار اول حاجه كنحسبها لو سولد اللي كنحسبو الاول هو لا مارج بروت سور فونطون ليطا يعني كنحاول نعرف داك الهامش الربح ولا الهامش ولا داك ليكسيدون اللي بقى ليا من اورا لي فونت ديال لا مارشانديز من اورا بيان سور ما كنقص منو لي زاشا او فوندو يعني فونت دو مارشانديز موان اشا او فوندو دو مارشانديز. وقلنا بيان سور هاد العلاقه كيفاش كتحسب هذه هي لا مارج. من بعد لا برودكسيون دو ليكزارسيس كيفاش كنحسبها هي الفونت دو بيان اي سيرفيس برودوي بلوس ولا موان فارياسيون ستوك سا ديبون على حساب لو سيني ديالها بلوس لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور elle même. وقلنا هنا فارياسيون ستوك كيفاش كتحسب هي ستوك فينال مو ستوك انيسيال. داكوغ ملي كندير هذا زائد هذا زائد هذا كتعطيني البرودكسيون دو ليكزارسيس من اوراها علاش كندوز الكونسوماسيون دو ليكزارسيس. كونسوماسيون كيفاش كنخرجها هي الاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور بلوس ولا موان اوتر شارج اكسترن سي بون. وهذه كتكون في لي دوني وهذه هي كنحسبها كيما حسبت الاشا غوفوندو دو مارشانديز كنحسب الاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور يعني هذه اش كتساوي هي الاشا دو ماتيير اي فورنيتور موان لي 3 زير اوبتونو موان لا فارياسيون دو ستوك. من اوراها كيجيو كيطلبوا منكم وغالبا هذا لو سولد هذا في الناسيونال كيطلبوا منكم تحسبوه كالكولي لا فالور اجوتي. فالور اجوتي هي لا مارج زائد لا برودكسيون موان لا كونسوماسيون. داكوغ داكشي اللي حسبناه هنا كنحطوه. كنجي وكنلقى سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون امبو اي تاكس شارج دو بيرسونيل. سوبفونسيون قلنا كيتزادوا لي زامبو كيتنقصوا لي شارج كيتنقصوا. من اوراها كنلقى ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ولا لانسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون
يعني على حساب خرج ليا بالبلوس راه اكسيدون، خرج ليا بالموا راه انسوفيزونس. اشنو قلنا؟ لي برودوي كيتزادوا ولي شارج كيتنقصوا، زائد اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون موا اوتر شارج ديكسبلوطاسيون، الغوبريز حتى هي كتزاد والدوطاسيون كتنقص. وهذا الشيء هذا اللي حسبنا كيمكننا اننا نخرجوا لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون. داكوغ. الوغ الريزولطا ديكسبلوطاسيون ملي كنزيد ليه ولا كنقص منه الريزولطا فينانسيي، سا ديبون دو سيني اللي خرج ليا، كنلقاو الريزولطا كورون صافي. والريزولطا كورون كنزيد ليه الريزولطا نون كورون وكنقص منه الضريبه، كنقص منه لامبو سور لي ريزولطا باش اون فان كونط كنلقى الريزولطا نت دو ليكزارسيس. اي با فوالا. وهكا غادي نكونوا خدمنا لو تي اف ار اللي عندكم في هذا. لا بغيتو تراجعوا ولا بغيتو جو سي با تعقلوا عليه ولا تحفظوه، راه عندكم في بلان كونطابل ها هو ايطا سولد دو جيستيون راه عندكم هنايا. حاولوا تعقلوا وماشي تعقلوا، حاولوا تضبطوا هاد لي سيني هادو. جو كرو غتكونوا شديتوهم من لا فيديو. عاودوا خدموا تمارين، خدموا وطنيات. واللي عنده شي سؤال يقدر يخليه في لي كومونتير.